السلام عليكم ومرحبا بالجميع. اليوم ان شاء الله تانا عندنا واحد ليكزيرسيس يمكن نقولوا عليه سامبل بالنسبه لي غاسين كاري او نقولوا عليه نيفو 1. ان شاء الله تعالى مازال نشوفوا دي زوتر نيفو، يعني غادي لي زيكزيرسيس كندخلوا في المعقول، يعني شويه النيفو كيكون طالع. فغادي نبداو بهذا ليكزيرسيس هذا. عندنا الديفلوبمون وهذا الشيء شفناه في الدرس الاولاني، وعندنا دي سامبليفيكاسيون 4. دونك غادي نبداو على بركه الله بالديفلوبمون. فالديفلوبمون اللي عندنا هنايا هو سو فورم ديدونتيتي روماركابل، متطابقه هامه ديال ا بلس بي او كاري. كتعطينا اون جينيرال هي ا او كاري بلس 2 ا بي، يعني يعني ديريكتومون ما كنحتاجش بزاف ديال الحسابات. بي او كاري. دونك هادشي اللي غادي نطبقوه هنا على اساس ان هذا هو الأ وهذه هي البي. فغادي تعطينا يعني هي 1 او كاري بلس 2 فوا ا عندنا هي 1 و بي عندنا هي 3 راسين دو 2 ياك، بلس بي او كاري اللي هي 3 راسين دو 2 او كاري. غادي تعطينا هي 1 بلس جوج في 3 هي 6، دونك 6 راسين دو 2 بلس 3 راسين دو 2 او كاري. هادي هي 3 راسين دو 2، 3 راسين دو 2 فوا 3 راسين دو 2. دونك كنضرب هذا في هذا وكيعطيني 9، وهاد الغاسين 2 في غاسين 2 هي غاسين دو 2 au carré، يعني هي 2. فغادي تكون هي 9 فوا 2 اللي هي 18. فهمنا؟ دونك كتساوي 19 زائد 6 جذر جوج. دونك هذا الديفلوبمون. فاش غادي نجيو للسامبليفيكاسيون او التبسيط لا بغينا نقولوا، عندي ا كتساوي الغاسين ديال 19 زائد 6 جذر 2. هي هذه اللي لقينا، واللي الاصل ديالها هي 1 بلس 3 راسين دو 2 او كاري. يعني هاد ليكريتور هذه يمكن لي نكتبها على شكل الغاسين غنحتفظ به، وهاد 19 زائد 6 جذر جوج هي 1 زائد 3 جذر جوج او كاري. كنعرفوا على ان الجذر كيمشي مع الكاري، دونك شنو غادي تبقى ليا؟ غادي تبقى ليا هي 1 زائد 3 جذر 2. هذا بالنسبه للسامبليفيكاسيون ديال ا. السامبليفيكاسيون الثانيه هي ديال بي، تيل كو بي كتساوي الغاسين ديال 19 ولكن هاد المره موان 6 غاسين دو 2. شنو كتساوي؟ الا كانت عندي 1 بلس 3 غاسين دو 2 او كاري وكانت عندي بلاصه البلس الموان، شنو غيكون عندي؟ فاش غادي نجي للديفلوبمون غادي تعطيني هنا موان، ياك، يعني هنا غادي يكون موان، ولكن باقي الحساب غادي يبقى كيف ما هو في السطر الاولاني. في السطر الثاني كذلك غادي تكون عندي هنا 1، هنا الموان وهنا البلس. هنا غادي تعطيني 19 ولكن هنا شنو غتعطيني؟ غتعطيني الموان 6 الغاسين دو 2. دونك هادي شنا هي؟ هي الغاسين ديال 1 موان 3 racine de 2 tout au carré. ممكن ديروا لها الديفلوبمون غادي تحصلوا على هذه اوتوماتيكمون. دونك حنا غير كنستنتجوا باش ما نضيعوش الوقت. مفهوم؟ كتساوي قلنا الغاسين كيمشي مع المربع، والاعداد المربعه كلها كتكون موجبه، دونك ما نخافش منه. دونك كتعطيني 1 موان 3 racine de 2. هذه لا دوزيام سامبليفيكاسيون. بوغ لا تروازيام اللي هي ا فوا بي، عندي ا بي شنو كتساوي؟ فما غنمشيش نخدم بهاد الاعداد اللي هي معقده، غنمشي نخدم بالاعداد اللي هي تري سامبل. فغادي تكون عندي 1 بلس 3 راسين دو 2 اللي هي ا في بي اللي هي 1 موان 3 راسين دو 2.
دونك الا لاحظنا شويه غادي نلقاوها ايدونتيتي روماركابل في الديفلوبمون. عندي ا بلس بي في ا فاكتور دو ا موان بي، اوتوماتيكمون كتعطيني ا او كاري موان بي او كاري، اولا دونك كنمشي مباشره كنطبقها ديريكتومون، كتعطيني 1 au carré moins 3 racine de 2 tout au carré. يعني كتعطيني 1 موان، يمكن لي نعاود نحسبها وهي اللي حسبنا هنا، دونك هي 18 فغادي تعطيني موان 18 دونك غادي تعطيني موان 17. هذا كونسيرنون ا بي. دابا غادي نشوفو ا سور بي. عندي 4 اللي هي ا سور بي. توجور غادي نخدمو بهاد لي سامبليفيكاسيون اللي هما ساهلين، مفهوم؟ دونك عندي 1 بلس 3 racine de 2 1 moins 3 racine de 2. دونك هنا هذا ماشي خارج، هذا ماشي خارج، حد هنا راه ماشي صحيح، دونك خصني نحيد الغاسين من المقام ياك. فهنا فاش كنضربو في المرافق. شنو هو المرافق ديال موان؟ غادي يولي هو البلوس، فغادي تكون عندي 1 بلس 3 racine de 2 sur 1 moins 3 racine de 2. هذا هو العدد اللي عندي. ثم غادي نضرب البسط والمقام في المرافق ديال المقام، يعني غادي نضرب في 1 بلس 3 racine de 2 ياك sur 1 بلس 3 racine de 2. شنو كتساوي؟ هنا إلا لاحظنا عندي إيدونتيتي روماركابل اللي هي 1 بلس 3 racine de 2 tout au carré، ولتحت غادي تكون عندي 1 moins 3 racine de 2 fois 1 plus 3 racine de 2. الفوق عندي ايدونتيتي روماركابل وكذلك لتحت عندي ايدونتيتي روماركابل. هذه حسبناها هي الاولانيه، دونك عطاتنا 19 plus 6 racine de 2، وهذه هي ابي، هي هذه شحال عطاتنا موان 17. فسواء الموان خليتها هنا ولا ديتها للسطر غادي تعطيني موان 19 بلس 6 racine de 2 sur 17. دونك هكا حنايا خرجنا التمرين ديالنا. كنتمنى ان الشرح يكون مفهوم وتخدموا دي زوطخ اكزرسيس. ان شاء الله تعالى غادي نطلعوا في النيفو المره الجايه في التمرين الجاي. دونك الا كاين شي سؤال مرحبا به. شكرا على المتابعه ديالكم وكنتمنى لكم التوفيق للجميع والسلام عليكم.